يجيبونا، الله يخليكم. كيف امس سلمنا مجموعة مفاتيح ديال السيارات ووثائق. انا لا ما تشكرينا والو، هذا واجب، ولكن ردي البال الوليدات، ردي البال. اذا اعيد واكرر، اللي محتاج شي حاجة يجيبها لنا، نبلغوها الناس اللي عليهم. تفضل سي محمد. شكرا بزاف. على ذكر ان هناك شي حاجة واضحه، لقيت دابا واحد 120 طيحه في شي فارس اللي طيحه لي واحد 120 يا 6 دراهم، يجي عندي نعطيها له. اذا الان غادي نمر للرقم 23 مع ممثل المقاطعة سيدي محمد مع السي مهدي الفتوحي.